مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير. راهي 9 تاع الليل، هذاك هو وقت الرقاد تاع دانيا. انا راح نلبس الحوايج تاع غدا ان شاء الله تاع المدرسه، نوجدهم لها كامل، نحطهم لها كما راك تشوفوا. راهي راح تلبس dress، وهاد الجيلي شريتهم لها من Urban Planet هاد الجيلي، وتلبس الصباط لي يا ربي هذا اللي وريته لكم، شريته من Temu. وال socks ما على باليش ولا نلبس لها هادوما، كاين واحد الموديل واحد اخر. نوجد لها كامل الامورات. I'm so excited. تبعوني غدوه ان شاء الله باش نحضروا لها lunch box كيف كيف، ونروحوا مع بعض نشوفوا ال new school تاعها، المدرسه تاعها. مساء الخير يا وجوه الخير، نتمنى تكونوا كامل بخير. وانا عاودت رجعت لكم بالفيديو special ليا انايا is very special هذا الفيديو هدايا، ودرته بحب ودرته كنت very excited، كنت فرحانه. بنتي اليوم دخلت للمدرسه السنه اولى. الحمد لله. كنا déjà بدلنا لها المدرسة، ولات في مدرسة فرنسية، يعني تقرا فرنسي وإنجليزية في نفس الوقت، مدرسة جديدة عليها. فكنا كامل متحمسين، كي أنا كي باباها كي هي. نتصبح ربي كيما شفتوا راني نخدم في المشوشة تاع الصباح، ومن بعد نوجد القهوة ونوجد لها ال lunch box تاعها. في ال lunch box تاعها كنت déjà خدمت بيتزا في الليل، قلت هذيك هي la quantité تاع البيتزا تبقى للغدوه من داك، والعجينه نزيد نخبيها in case يامات من بعد تجيني سهله مع la sauce نخدم لها بها. بالنسبه للمشوشه تاع اليوم ما فيهاش بزاف les ingrédients، خلطت لها شويه دقيق وشويه فرينه باش نديرها roulé، ودوك تشوفوا الشكل تاعها. ودوك راني نخدم فيها هكذا، راني نقلي فيها. ان شاء الله تكونوا بخير. راهي 6:30 تاع الصباح، انا حبيت نصبح عليكم نوري لكم واحد الحاجه. هذه هي ال cartable تاع دنيا، درتو déjà في الانستغرام. شفتو هذيك اللي تمارك الاسم، شوفوا دانيا ECTT، غلطت وكانت هذاك وين حطيتها ومسيتها راحت كامل بدات تحول. المهم ال pack تاعها راهي واجده، حوايجها شوف علقتهم لهنايا باش تلبسهم، الحوايج تاع extra اللي نحطهم ولا تديهم معاها للمدرسة، هاد ال baskets، وديت لها كل حاجة، les sous-vêtements، ديت لها فيزو، تريكو، اي حاجة، on sait jamais تصرا كاش accident، نحطهم لها كامل هنا. دروكا نروحو نديرو lunch box. ال lunch box تاع اليوم درت لها فيه شويه فاكهه، side the other side درت لها مشوشه، ودرت لها بيتزا. هذا بالنسبه la boîte الاولى. ودرت لها تاني شويه زبيب في boîte وحدها، ونسيت تاني دوك نشوف معاكم تاني واش درت لها. راكو تشوفوا درت لها 4 morceaux تاع البيتزا، لانه نهار تاعهم ماشي كيما كانت تقرا بكري، تبدا على 9 وتكمل على 3. فهاد الخطره هاديه قالوا لنا ندير لهم بزاف الماكله enough، يعني كفايه هكذا باش نهار complet، راهم رايحين يبقاو حتى لل5 تاع العشيه، فتحتاج اكل اضافي، on sait jamais تجوع. كما قلت لكم وجدت لها ال lunch box تاعها. دركا نروح نوجد ال coffee ليا وللزوج ديالي هكذا باش نستقهواو، ونروح نوض دانيا نوجدها للمدرسه. صح النوم، هاي صح النوم، صباح الخير baby. Are you excited؟ يلا ماما نروحو للتواليت نغسلو وجهنا سنانا ونروح، وجدت لك الماكله. دانيا دوري ماما دقيقه. ما شاء الله ما شاء الله، very good mommy. It's time to go, okay? Okay. مستعده؟ واش نقولوا؟ مستعده؟ مستعدة. احسنتي. هنا كما راكم تشوفوا ياسين déjà شاركتكم في الانستغرام، اللي ما يعرفش الانستغرام تاعي دوك نحطه لكم. شاركتكم في الانستغرام المشتريات تاعي من تيمو، واحد المشتريات هو ال bag تاع ياسين اللي هو اللي خيرها وقال لي كيما دانيا جبتي لها انا تجيبي لي. ياسين مازال صغير مسكين، مازال باش يدخل المدرسه، بصح كيما شفتوا قال لي ديري لي كيما هي، ديري لي ال bag كيما هي، وديري لي الماكله في ال bag تاعي كيما اختي. ربي يحفظ لنا اطفالنا وينجحنا اللي راهم يقراو ويعطي لهم صحتهم ان شاء الله، ويعطينا حنايا القوه الكافيه باش نتهلاو فيهم ونرعاوهم ان شاء الله. قولوا كامل امين. دانيا متحمسه؟ وش نقولوا؟ نعم. نعم. احسنتي. Hello, I'm a star. I shine from afar. I am really bright, 'cause I give off light. I live in outer space, far beyond the moon. ما تلقاش There are كتخرب. billions more just like me. We all sing for you. I'm a star, you're a star, everyone's a star. When there's lots of us, we're a galaxy. When I'm alone, I'm a star. I'm a star, you're a star, everyone's a star. When there's lots of us, we're a galaxy. When I'm alone, I'm a star. Hot gas is what I'm made of. وصلنا للمدرسة تاع دانيا، وصلنا حاجة مليحة، وصلنا شوية بكري، فكان عندنا بلاصة وين نباركيو الطوموبيل، لأنه بعد ما شوفوا كيفاش الناس راهم بداو هنايا يلحقوا ما كانش بلاصة وين تباركي الطوموبيل، وما كانش أصلا وين تحط الطوموبيل تاعك لأنها كامل مناطق سكنية. هنايا كنا متجمعين كامل أولياء الأمور، هنايا نستناو الأساتذة يجوا يجيبوا بلاكة معاهم، كل واحد عنده بلاكة اللي تقول لك الكلاسة الاسم تاعها، يعني الرقم تاعها. حنا اوتوماتيك كي نشوفوا الرقم تاع الكلاسه، parce que لحقنا ايميل قبل، رقم الكلاسه تاع بنتنا، فنروحوا direct لهذاك الاستاذ اللي عنده البلاكه هذيك. خليني نعطيكم شويه على المعلومات على هذه المدرسه. هذه المدرسه فرنسيه انجليزيه، يوم يقراو فرنسي ويوم يقراو انجليزي. بالنسبه لل programme تاعهم والاساتذه تاعهم، احنا على حسب ال comments اللي قرينا عليهم واستشرنا ناس déjà حطوا اطفالهم، قال لك مدرسه ما شاء الله مليحه. احنا مازال هذا وين بسم الله. الحاجه المليحه كي تلاقينا بالاستاذه تاعها قالت لنا ما تستحقش les affaires scolaires، تستحق برك extra shoes، يسمى صباط اضافي وحوايج اضافيه en cas، و les affaires scolaires قالت لك ما تحتاجهمش، والباص متوفر لانه بعيده على الدار. كما راكم تشوفوا هنا بدات تتلم الحاله. حنا الحقيقه عجبتنا المدرسه، التلاميذ اللي يقراو مع دانيا ما شاء الله. Few moments. دخلنا للدار راهي 10:30، درنا شويه retard parce que المعلمه تاع دانيا خرجت شويه retard، وزدنا استنينا parce que كل واحد لازم تقولي الاسم تاعو، تقول لك واش لازم تجي في ال bag تاعها. الحاجة المليحه c'est que ما تستحقش امورات بزاف تديهم معاها للمدرسه. تستحق كيما قلت لكم من الصباح صباط واحد اخر للقسم، وتستحق حوايج اضافية in case تصرا كاش accident ولا. المهم هذا ما كان. قالت لنا المعلمة هذا واش تسحق، و الادوات المدرسية وهاد الامورات تلقاهم كامل في الكلاسه، so no need باش تديهم معاها. كي رجعت للدار شوية retard، ما يكفينيش الوقت باش نبدا نطيب حاجة ثقيله، فقلت ندير الهامبرجر. الهامبرجر شاركتكم هدايا تاع الخطرة اللي فاتت، هايل، البنه تاعو هايله. جربوه اللي عايشين هنا في كندا، تلقاوه في Walmart، تلقاوه في Food Basics، تلقاوه في Costco. والخبز تاع الهامبرجر انا يعجبني هدايا. نخدم الهامبرجر، ننظف الدار، وبنتي راني راح ندير لها اليوم les beignets عوض على الخفاف. الخفاف شوية تقال وما نظنش ياسين يحب ياكلهم، فقلت ندير لهم les beignets احسن. المهم حاجة فيها خميره. وهذا message الكامل اللي دخلوا اطفالهم للدراسة هذا العام، نقول لهم ان شاء الله بربح عليهم، ان شاء الله يكونوا من المتفوقين ومن الناجحين ان شاء الله. ربي يحفظ لنا اطفالنا، خصوصا هذوما اللي عايشين في الغربه. هذا ما كان، بقاو لنهاية الفيديو، مشاهده ممتعة لباقي. البرجر ديالي وتاع ياسين راهم واجدين، نروحو نفطروا. ياسين، excited to eat؟ No, not tomatoes. ما درتلكش tomato تاعي. البنات، شوفوا هذا وين كملت les beignets. شوفوا ما شاء الله شحال جاو شابين، جو خفاف. درت لهم ال confiture تاع المشماش وشوية sucre glace كيما راكم تشوفوا نديكوريهم. ما شاء الله. مع الحشيه حبطت انا والزوج تاعي باش نستناو actually ال bus باش يوصل. هي عندك ايميل يوصلك للايميل ديالك، يقولوا لك فيه ال bus number، يقولوا لك فيه الساعة اللي يجي فيها، ويقولوا لك فيه station اللي يحبس فيها، باش هكذايا ما تعذبيش روحك وتبقاي تسقسي. كاينه حاجة واحدة اخرى، كل باص يحبس في station اللي قدام الدار، يسمى ماشي انت ساكنة هنايا وهما يبعتوك في بلاصة واحدة اخرى تستناي بنتك. على هذيك اللي النهار الاول دار الباص شوية retard، لانه كاين بزاف، كاين في هذاك la cité اللي عايشه فيها كاين بزاف ناس داو ولادهم لهذيك المدرسة هذيك، وكاين بزاف bus، school bus، يسمى كل واحد وين يحبس، وباش ينظموهم خدت لهم شوية وقت. مش مشكل يعني، المهم وصل الحمد لله، وبنتي عجبتها المدرسة وعجبتها الاستاذة تاعها تاع الانجليزيه. ال friends، الناس اللي الاطفال يسمى اللي يقراو معاها مازال ما تعرفتش عليهم مليح، ولكن قالت لي ماما عجبتني المدرسه، الحمد لله. هذاك هو حنايا الحاجة اللي تهمنا. هذا ما كان فيديو نهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم فيديو اليوم ما تنساوش ما تبخلوش عليا ب j'aime، وخلوا لي commentaire اذا عندكم اي استفسار. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.